كرهني كرهني وكره، مرتاح حيت كرهتيني، مرتاح مع راسك، كرهني ماشي شغلي. واخا انت كرهتيني غادي نعاود لك. اسمع حنيني، اسمع حنينتي، عندك علاش طلع الفيديو، خليه لقيتيه نافعك بارطاجيه، ما لقيتيش نافعك اهجرني بسلام. هادو واحد ثلاثة الرجال نتوما موالين الخير، مع ميقات العشاء من مور العشاء طيح الظلام، دقوا على واحد الدار، السلام عليكم وعليكم السلام، اش حب الخاطر، طالبين ضيف الله. شكون اللي هضرات معاهم؟ المراة. قالت لهم اودي مرحبا بضيف الله، ولكن راه راجلي ما كاينش، يجي راجلي ومرحبا. مشاو لواحد القرية جلسوا، جا الراجل دخل، قالت له المراة ودي شي ثلاثة الرجال راه طالبين ضيف الله. قال لك كنعرفهم؟ قالت له لا عمري شفتهم، ما هما من صحابك ما هما من عمامك ما هما. خرج لقى هذوك الرجال، السلام عليكم اسيدي، مرحبا، منين نتوما؟ منين حنا طالبين ضيف الله عندك، اختاريناك انت نطلبوا ضيف الله عندك. قال لهم مرحبا بضيف الله، زيدوا. ناضوا وقفوا، قالوا له ودي اسمح لنا راه واحد فينا اللي غادي يزيد، اختار. قال لهم انا ما عارفكم شكون نتوما. قالوا له قدموا لك راسنا. ناض الاول قال له انا سميتي المحبة، زيروا معايا وغيزوا معايا، عقلوا معايا. الثاني قال له انا المال، والثالث قال له ودي انا الجاه والسلطة. قال لهم مرحبا. قال له اختار فينا شكون يدخل، واش المحبة ولا المال ولا الجاه والسلطة. الراجل قال لهم جلسوا هنا نشاور مع المراة والولاد ونجي. هذاك الراجل عنده بنيه ووليد ومرته. مشى قال لهم اودي راه في الباب هذوك راه المال والجاه والسلطة والمحبة، وخصو غير واحد فيهم اللي يدخل، شكون اللي بغيتو يدخل عندنا؟ ناضت البنت الصغيرة قالت له بابا بغينا المحبة. الولد والام قالوا له لا سيدي بغينا الفلوس المال. هو قال لهم اودي حنا محقورين في هذه الحومه، خصنا الجاه والسلطة. بداو يتناقشوا، لا البنت تقول لهم انا ناقصاني المحبة في الدار، ولا الولد وامه لا خصنا الفلوس وماني ناقصين. هو كيقول لهم لا خصنا الجاه والسلطة. شبكات في الاخر ترصاو على حاجة واحدة، شنو هي؟ داروا خاطر البنت الصغيرة اللي قالت لهم بغيت المحبة. خرج الراجل عند الناس ثلاثة بهم، قال لهم شكون فيكم اسيدي المحبة يزيد؟ قالوا انا هو المحبة. قال له زيد، هما يتبعوا هذوك الجاه والسلطة او المال. قال لهم الشريف فين غاديين؟ راه قلت لي واحد فيكم يدخل، انا اختاريت المحبة. قال له ودي كون اختاريتي المال كون راه دخل بوحده، ولا كون اختاريتي الجاه والسلطة كون راه دخلوا بوحده، كون بوحده. ولكن ملي اختاريتي المحبة، فين ما كانت المحبة كنكونوا معاها حنا. يعني الا كانت المحبة كتكون الجاه والسلطة والفلوس، اذا حنا غادي ندخلوا مع هذا السيد. يعني شنو بغيت نوصل لكم حنيني في ال message؟ المحبة كدير البركة، حيت فاش تنقولوا احبك في الله تحبني في الله. اما الكراهية فيها قطع الرزق، الكراهية فاش كتكرهني كتقلب لي فين تحفرني، انا نغرسك وتتقلعني. الكراهية كتخلي الطلاق يكون في الديور، الكراهية كتولي مكروه وحقود. par contre المحبة فين ما كانت المحبة كتكون البركة، ما عمر الرزق يخطى من الدار اللي فيها المحبة، والدار اللي فيها غير المال والسلطة دائما البركة طايره. تحبوا في الله، خليونا احباب، ما تحفر لي ما نحفر لك، دخلت عليك بالله، لاش هاش اتاديني ولا ناديك ولا، تحبوا في الله وخلينا احباب. او مرحبا بك.